بسم الله الرحمن الرحيم. محمد يا أحمد يا حامد محمود، يا قاسم يا فاتح يا شاهد مشهود، يا بشير يا نذير يا رشيد يا رسول، يا طه يا مصطفى يا رؤوف يا رحيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا طيب يا مصدق يا ناصر يا منصور، يا صادق يا كامل يا حافظ يا شكور، يا مبلغ يا قوي يا أمين مأمون، يا يتيم يا حكيم يا كريم يا شهيد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا سراج يا منير يا مبشر يا خليل، يا عادل يا خاتم يا جواد يا قريب، يا بشير يا نذير يا رشيد يا رسول، يا طه يا مصطفى يا رؤوف يا رحيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.